معليش دقيقة، اسمح لي s'il vous plaît. عندك les unités؟ لا. Parce que خليت تليفوني في طوموبيل تاع ماما وراحت. تعيش، اسمح لي خويا، معليش دقيقة s'il vous plaît. عندك les unités؟ نعيط لتليفوني parce que نسيتو في تليفون في الطوموبيل تاع ماما وماما راحت. انا ماشي منا و en plus قوات الشتاء، ما نقدرش نقعد. معليش، خذي راحتك. راهي جات مريم باش تلهي ال victime ديالنا، في نفس الوقت يجي un troisième complice باش يدي التليفون من عند ايمان. S'il vous plaît خويا، تدخل هنايا، ما تعرفش كامل وين جايين les pompiers ولا؟ قالوا لي بين les bâtiments. C'est bon, c'est bon. Pardon؟ تليفون. واش من تليفون؟ Unité، لا لا، سكتيني، قلت لي. لا لا، ما عطيتك. كيفاش؟ Donc عطيتك unité. لا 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 لا، ça va pas خويا، وين عطيتني unité؟ Ça va pas هذيك. Mais ça va pas، حد عطيني unité انت وندومونديك انت. انا دومونديني انا، donc مش مليح اللي فيكم الخير نتوما. خويا مهبول. كيف مهبول؟ عقلي. اجبد اجبد، احكي لك. ايه، تليفون. ايه، نعطيك يدك. تليفون. خويا. واش اخويا؟ روح، ما تبقايش ندور عليك الناس. دوري الناس، راني نكذب. Mais ça va pas خويا، مهبول. Ça va pas، تليفون. روح، اي اي. شنو ايه؟ هاك يدك. Mais ça va pas، اي. يدك. اي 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 اي، عيب عيب، تقلب sac تاع مدام. قلب. اصبر دوك انا نوري لك، اصبر. لا، نحي يدك تاعك هذا. تاعي. اعطيني تليفون يا خويا، ما تبقايش ندور عليك الناس. Mais ça va pas. التليفون وكتقولي لي mais ça va pas. عطيتني تليفون. اه. واش عطيتني تليفون خويا؟ Donc عطيتك unité. روح خويا، روح خويا، روح، دوك يجوز بابا. واحد بابا. إيه؟ ايوا. نحي يدك. وش بيك خويا؟ انا حنسرقك حنسرقك. ايه، سرقيني. روح خويا. سراقه. خويا وجايز بابا، دوك يشوفك انا يدير. اعطينا التليفون. روح الله يهديك. ايه، نهضر بالعربيه. ما انا اللي نهضر بالعربيه. آه، روح خويا، معليش دقيقه، روح تعيش خويا. يقول لي بزاف ناخذ تليفون. التليفون. ما السراقه. تهزنيش خويا، حبيبي ضربني خويا، ما ديتوش تليفون، ça va pas. يقول لي صيفط لي تليفون. عطيتنا تليفون، قلت انا ماشي ما التليفون، قلت لها نعيط ماما. تليفون كوندور، كيفاش داير هذيك كوندور. خويا تعيش، ما على باليش شنو تليفون، انا تليفوني سامسونج. دوكا صاحبي عندها 2 دقايق طلعت منها، قلت يعطيني. يا خويا كان يتبلى، انا نقول كيفاش هذه طفل، انا طفله نسرق لك تليفون وانت يا بهلول. سرقي تليفون. انت جاي تدور التليفون. سراقه. نحسب خويا حبيبي ضربني خويا. الله ضربك، ارواحي معايا. ايه، نضرب طفله كيف التليفون يا خويا؟ ورا التليفون تاعو. عباك نضربك normal. ضربيني، راك تشوف. Normal ندير كاراتي، غير روح نماساكريك هنا، غير روح. اعطيني التليفون. Mais ça va pas. كيف التليفون؟ نحي يدك. Mais ça va pas خويا، مهبول. اللي صار؟ يسنى يسنى ناسي خويا، caméra cachée. ارواح ارواح، هاتي. Caméra cachée. Caméra cachée خويا، عيبي. طاركو. عطوني تليفون ورا. جرى طاح. هاك سيدي، تضرب هاي واحدة أخرى خويا، ما من تحت ما caméra cachée. هاي لي كسرت لي يدي، واش من désolé ياه. الله غالب، المسكين كبير، ما غادي تحتمل لا. علاه تبكي مريم؟ ضربها مسكينه واحد. علاه ضربها؟ دات له التليفون، عاود لها يدها، ما تخميش. وين شوف يدك، وين نشوف؟ والله غير راهي حمراء يدها. خلفناها له، خبشتو. خلاص.